هذا كوشي ابو الشغل مالتي. بس قبل لا نحكي على كوشي خلينا نرجع للبداية ونشوف شنو صار ويانا. هلا والله شباب، تعالوا وياي نروح لشغل سويه. بديت البس جواريبي، بعدها بديت البس الاكمام حتى لا نحترق او يصير بينا شيء من اشعه الشمس، لا تدرون صيفنا حار. بعدها لبست الشفقة وصرت جاهز حتى اروح للشغل. تكرمون لبست الحذاء. وبالمناسبة هذا حسابي الوحيد على الانستغرام، ما عندي اي حساب ثاني او اي شيء. نشوف شنو الشيء اللي راح يصير وانا بمكان شغلنا. المشكلة الكبيرة انه انا نسيت ال neck mic مالتي، ال neck mic اللي اخليه هنا واحكي حتى الصوت يكون واضح، فاحتمال الصوت راح يكون مو شيء اليوم، بس يلا ان شاء الله الجاي راح يكون افضل. اول ما دخلت المحل انصدمت من كمية الهوسه اللي صايرة. صار لي تقريبا اسبوع ما جاء للمحل، عارف المحل وحده. بديت انظف، بعدها غسلت المكان حتى يكون نظيف وطاهر، وبديت اكنس حتى يكون كل شيء جاهز للشغل. بعد هذا الشغل والتنظيف والكنس والتعب لازم نروح نسوي لنا اكله حتى نقدر نكمل شغلنا واليوم كله. هذا.